بزاف ديال الناس اللي كيحشموا انهم يديروا شي حوايج اللي طبيعيين، كيخجلوا من انهم يديروا شي حوايج اللي طبيعيين بزاف. بزاف ديال الناس اللي المشكل ديالهم الوحيد في هذه الحياة هو انهم كيخجلوا، هو انهم كيحشموا. بزاف ديال الناس اللي الحشمة درت لهم مشكل كبير في حياتهم، وقفات لهم حياتهم، دمرات لهم حياتهم، ما خلاتهمش يوصلوا لداكشي اللي هما باغينو، ما خلاتهمش يوصلوا للهدف ديالهم. يمكن من الخوف، او لا يمكن من عدم الثقة في النفس، او لا الخوف من ردة الفعل ديال الناس، او لا الخوف من الفشل، او لا نقدروا نقولوا هادو كاملين اسباب اللي كيخليو الانسان انه يخجل اكثر من اللازم ويحشم اكثر من اللازم. وكيف ما كنعرفوا كاملين ان اي حاجة كتفوت على الحد ديالها، كتفوت الحد ديالها كتولي عندها اضرار كبيرة على مولاها، كتولي عندها سلبيات كبيرة على مولاها اللي كتضر به، واكيد ما كتنفعو حتى شي حاجة. وهذا ماشي هو الهدف ديالنا. ماشي الهدف ديالنا ان الانسان يدير بيدو عوائق اللي توقف له حياته. ماشي الهدف ديالنا ان الانسان يضغط على نفسه بامور اللي تدمر له حياته. بغينا نزيدو للقدام، بغينا نوصلو لداكشي اللي باغينو، بغينا نوصلو للاهداف ديالنا. الخوف والفشل والحشمه والخجل هادو صفات اللي اكيد الحاجة الوحيدة اللي غادي تقضي عليهم هي انك تشجع، هي الشجاعة، هي الثقة في النفس، هي القدرة على اي حاجة تقدر تجي قدامك انك تواجهها. الايمان بالقدرات ديالك، اكيد الايمان بالقدرات ديالك غادي تخليك ما تبقى تخاف من حتى شي حاجة غادي تواجهك. الايمان بالقدرات ديالك غادي تخليك تجرب اي حاجة في الوقت اللي بغيتي انت، ما غاديش تخاف من انك تفشل او لا انك تنجح. المهم عندك هو انك ما بقيتيش كتخاف من المحاولة، ما بقيتيش كتخاف من تكرار المحاولة. الايمان بالقدرات ديالك هي اللي غادي تخليك تنجح، الشجاعة هي اللي غادي تخليك تنجح، هي اللي غادي تخليك توصل لداكشي اللي باغي توصل له، هي اللي غادي تخليك تبقى مركز، متمكن، متيقن من انك غادي توصل للهدف ديالك. تشجع، ثق في راسك، ما تخافش. الا درتي هادشي كامل اكيد غادي توصل للهدف ديالك اللي الا خدمتي ولا تعبتي غادي تحققه.